جيلا كاد المعلم أن يكون رسولا قم للمعلم أبنائي وبناتي الطلبة أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طمنوني عنكم، أتمنى أن تكونوا جميعا بخير وبصحة جيدة. نلتقي اليوم وإياكم مع سلسلة مبحث الجغرافيا للصف 12 لاستكمال باقي اللي هو عناصر المناخ وباقي أجزاء الدرس الأول. اليوم إن شاء الله سنناقش ما يعرف باسم الرياح. اليوم إن شاء الله سنناقش اللي هو العنصر الرابع من عناصر المناخ كما نشاهد على السبورة. نتكلم عن العنصر الرابع من عناصر المناخ اللي هو عنصر الرياح. سبق عزيزي الطالب وعزيزتي الطالبة في الحصة السابقة تحدثنا عن اللي هو الضغط الجوي ونطاقات توزيع الضغط الجوي على سطح الكرة الأرضية. يا ريت شوي نتذكر ونعمل ملخص سريع جدا عما سبق أن تحدثنا به الحصة السابقة. تعلمنا لنطاقات الضغط، لاحظنا انها 4 نطاقات اللي هو الضغط المنخفض الاستوائي والضغط المرتفع ما وراء المدارين، بالاضافه الى النطاق اللي هو المنخفض شبه القطبي اللي احنا سميناه بنطاق العروض الوسطى. تحدثنا ايضا عن النطاق الرابع وهو نطاق الضغط المرتفع القطبي، ونوهنا عزيزي الطالب ضروره حفظ الرسمه وحفظ الدوائر العرضيه. قمنا بتلخيص ما تم شرحه على نموذج الكره الارضيه على هيئه جدول وعبينا الجدول. اليوم الرسمه هذه ضروريه جدا معانا، لا يمكن ان احنا نبدا شغلنا ونحل السؤال اللي هينطلب منا بدون حفظ نطاقات الضغط الجوي. إن شاء الله اليوم هنستكمل اللي هو العنصر الرابع تقريبا الأخير من عناصر المناخ اللي مقررة والمطلوبة منا في الدرس الأول. نيجي للرياح. ما هي الرياح؟ ما هي الرياح؟ الرياح هي عبارة عن الهواء المتحرك. هذا الهواء المتحرك يتحرك من مناطق الضغط المرتفع إلى مناطق الضغط المنخفض. دائما وأبدا هكذا تكون حركة الرياح من الضغط العالي إلى الضغط المنخفض. الرياح تنتقل أو تسمى حسب الجهة التي تهب منها. بمعنى لو كانت الرياح قادمة من جهة الشرق هنسميها رياح شرقية، ولو كانت الرياح قادمة من جهة الغرب برضو هنسميها غربية. الآن في عندي قانون في الرياح، هو قانون بنسميه كوروليوس أو القوة الكورولية، أو ممكن أسميه برضو قانون إفريل. هذا القانون إيش بيحكي لي؟ قانون إفريل أو القوة الكورولية أو قوة كوروليوس هي تنادي كالآتي: أن الرياح تنحرف إلى يمين اتجاهها، وين؟ في نصف الكرة الشمالي، وإلى يسار اتجاهها في نصف الكرة الجنوبي. هذا هو القانون تبع القوة الكورولية أو قوة كوروليوس. لازم أنا هذا القانون أحفظه عن ظهر قلب، لأني أنا الآن إن شاء الله هشتغل ووزع الرياح على حسب هذا الكلام اللي اتكلم فيه اللي هو فريل أو اللي هو قوة كوروليوس. أأكد عليه: القوة الكورولية قوة كوروليوس تقول أن الرياح أو الأجسام أو القذائف أو الأشياء دائما في نصف الكرة الشمالي تنحرف إلى اليمين، في نصف الكرة الجنوبي تنحرف إلى اليسار. وإحنا هنطبق هذا الكلام من خلال اليوم توزيعنا للرياح الدائمة. الدرس اليوم عزيزي الطالب بيتكلم عن نوع من أنواع الرياح. الرياح بتنقسم إلى 3 أقسام. عندي الرياح الدائمة، الرياح الموسمية، والرياح اليومية. محور حصتنا لهذا اليوم هو فقط الرياح الدائمة، وحنتكلم عن الرياح الدائمة كعنصر أساسي لهذه الحصة، ونتناول بالتفصيل اللي هو أنواع الرياح الدائمة. نبدأ الآن بالرياح الدائمة. ما هي الرياح الدائمة؟ لو طلب مني سؤال تعريفي وبيجيني عرف الرياح الدائمة من اسمها. الرياح الدائمة هي الرياح التي تهب بشكل دائم ومنتظم وبس،
إذا الرياح الدائمة تهب بشكل دائم ومنتظم. وتنقسم الرياح الدائمة إلى 3 أقسام. القسم الأول الرياح التجارية، القسم الثاني الغربية أو تسمى بالعكسية، القسم الثالث وهي الرياح القطبية. إذا هناك 3 أنواع من الرياح الدائمة. كيف بده يجيني السؤال؟ بده يجيني على هيئة سؤال رسم زي ما رسمنا سابقا نطاقات الضغط الجوي، اللي احنا هذه الرسمة بما هي بهذا الشكل تعلمناها في المحاضرة السابقة. هيجيني السؤال صنف الرياح الدائمة على سطح الأرض. من حد ما أنا أشوف كلمة الرياح الدائمة بده لازم يخطر في بالي اللي هي ال3 أقسام: التجارية، الغربية العكسية، والرياح القطبية. كيف بدي أصنف؟ صنف بمعنى أرسم. كيف بدي أرسم؟ اللي يجب أني أكون على معرفة وأكون حافظ نطاقات الضغط الجوي. طب لماذا؟ لأني أنا بدي أتبع مشية وحركة الرياح من نطاقات الضغط المرتفع إلى نطاقات الضغط المنخفض. يعني مستحيل أقدر أو أستطيع أجاوب على هذا السؤال بدون ما أجهز أول شيء نطاقات الضغط الجوي. إحنا ذكرنا وطلبنا منكم يا طلابنا الأعزاء إن إحنا نحفظ هذه الرسمة ونتدرب عليها مرات عديدة. اليوم أنا رسمت وجهزت عشان طبعا وقت الفيديو. هي عندي نطاقات الضغط الجوي تعرفنا عليها بالتفصيل وبالشرح يعني مبسط على الآخر الحصة السابقة. الآن بدي أبدأ أشتغل على مين؟ هشتغل على الرياح الدائمة. تنقسم الرياح الدائمة كما ذكرنا الآن إلى 3 أقسام. هشتغل أولا على مين؟ على الرياح التجارية. ما هي الرياح التجارية؟ لماذا سميت بهذا الاسم؟ الرياح التجارية هي الرياح التي كانت تساعد قديما في دفع السفن الشراعية. هذه السفن بتكون محملة بالبضائع بالتجارة، ولذلك اكتسبت الاسم. علل سبب تسمية الرياح التجارية بهذا الاسم. الإجابة لأنها كانت تساعد في دفع السفن الشراعية المحملة بالتجارة والبضائع قديما. طيب ما هي مناطق هبوبها؟ من وين تتنقل هذه الرياح؟ تنتقل الرياح التجارية من منطقة الضغط المرتفع زي ما نبهنا في بداية الحصة إنه حركة الرياح من الضغط المرتفع إلى الضغط المنخفض. إذا هي هتتحرك من منطقة الضغط المرتفع ما وراء المدارين وهتنزل لوين؟ لمنطقة الضغط المنخفض الاستوائي. طب كيف أنا بدي أرسم؟ مش هرسم عشوائي، لازم أرسم بدقة. هرسم وأنا حاطة السهم وبدي أدقق في حركة السهم إنه لازم يمشي مع قوة كوروليوس، ولازم يمشي كمان مع إنه حركة الرياح بتجيني حركة أفقية. بنفعش أجي أحط الرياح بشكل عمودي. الآن لما أرسمها لازم أعمل إلى كطالب مفتاح الإجابة. مفتاحنا الإجابة اليوم الجديد عشان تكون أسهم الرياح ممتازة وصحيحة 100% كالآتي. هنيجي نعمل إشارة الأكبر اللي هي تعلمناها بالرياضيات، يعني الخط المائل بهذا الشكل وحنميله كمان بهذا الشكل. هذا هو الدليل. كيف يعني؟ الخط هذا اللي أنا عملته معناته أنا عندي نص الكرة الأرضية قسمين، هي نصف الكرة الشمالي وهي نصف الكرة الجنوبي. جميع الرياح اللي بتتوزع في نصف الكرة الشمالي هيكون هيك نفس الميلان بهذا الشكل، هتجيني مائلة بهذا الشكل. ليش مالت؟ لأنه عندي قانون فريل اللي هي قوة كوروليوس بتحكي لي أنه الرياح بتنحرف إلى اليمين في نصف الكرة الشمالي، فأنا هحرفها فعلا إلى اليمين تطبيقا لقوة كوروليوس. وفي نصف الكرة الجنوبي هتكون نفس الخط هذا، يعني عاملة هيك بهذا الشكل. وهذا ليش الكلام؟ لأنه عندي القانون بحكي لي لازم تنحرف الرياح إلى يسار اتجاهها في نصف الكرة الجنوبي. أما أنا أجي وأعمل سهم الرياح هيك بالشكل العمودي، هذا طبعا أكبر خطأ ولا بينخصم من علامة
الطالب. الرياح غالبا هنا بتكون دائما في حركة أفقية، لو نتذكر الحرارة لما تكلمنا فيها إنه الحرارة بتنتقل على الشكل الأفقي من مناطق الضغط المرتفع لمناطق الضغط المنخفض. الآن إن شاء الله بعد ما نرسم ونتمم أمورنا هنلاحظ الأمور جدا بسيطة وسهلة. يلا نرسم أول حركة أو أول نوع من الرياح. اتفقنا إنه الرياح الأولى هي الرياح التجارية. تأتي هذه الرياح التجارية من منطقة الضغط المرتفع وبدها تنزل لمنطقة الضغط المنخفض. أعطيتك عزيزي الطالب هذه الإشارة اللي هي إشارة الأكبر بالرياضيات كمفتاح إجابة يساعدني على إني أضمن إنه شغلي ورسم تلاء الرياح سليمة. هنجيب السهم بهذا الشكل، يا ريت نركز. هي خط مائل من منطقة الضغط المرتفع ما وراء المدارين وصلته للمنخفض الاستوائي، وهي كمان سهم. لاحظي ميلان أو لاحظ ميلان الخط تبع الرياح نفس الإشارة الوهمية. إذا هيك أنا ضمنت العلامة وضمنت إنه شغلي 100%. راس السهم بده يكون نازل للأسفل، غلط أحطه للأعلى. ليش؟ لأنه الرياح جاياني من المرتفع لمين؟ للمنخفض. هذا النوع الأول من الرياح. إيش اسمها؟ اسمها الرياح التجارية. إذا هاي المسار الأول. هين أنا رسمت الرياح التجارية في نصف الكرة الشمالي، برضو حرسمها وين؟ في نصف الكرة الجنوبي. وين الضغط المرتفع ما وراء المدارين؟ هيو هطلع منه سهم. هذا السهم نفس الحركة اللي على الشمال، الخط المائل. هي بدي يجيني هيك، هاي من المرتفع ما وراء المدارين وهي السهم للأعلى. إذا تقابلت الأسهم بالرأس إذا أنا مطمئنة إنه شغلي تمام. إذا حمير الخط لأني أنا بدي أتكلم عن قوة كوروليوس، أن الرياح تنحرف إلى يسار اتجاهها في نصف الكرة الجنوبي، وهيك صار عندي الخطوط مائلة. وهذا الخط أو هذه الإشارة حتساعدني كطالب كتير كتير. هكتب عليها اسم الرياح التجارية. هيك إحنا بنكون تعلمنا النوع الأول من الرياح اللي هي الدائمة وهي الرياح التجارية. عزيزي الطالب إنه الرياح التجارية غالبا ما تكون حارة وجافة. لماذا هي جافة؟ لأنها تأتي من بدون يعني بتكون غالبا من فوق اليابس، بتكونش مشبعة ببخار الماء، فهي لا تسبب سقوط الأمطار. هذا بالنسبة للنوع الأول اللي هو الرياح التجارية. هي رسمت شكلها وهيك لازم أتقن رسمتي كمان، أو أنت يا طالب تتقن رسمتك كمان في البيت. الآن بدنا نتعرف على حاجة جديدة، كيف بيكون اتجاه الرياح التجارية في نصف الكرة الشمالي. الرياح التجارية غالبا بتجيني من الشرق زي ما حكينا، لأنها إيش؟ جاي من مناطق يابس يعني غير مشبعة ببخار الماء. الرياح التجارية في نصف الكرة الشمالي تسمى أو تكون شمالية شرقية. كيف تكون أو ماذا تسمى؟ ولا سؤال علل لا يخلو امتحان أبدا من هذا السؤال. كيف يكون اتجاه الرياح؟ سؤال اختر من متعدد عفوا. كيف يكون اتجاه الرياح التجارية في نصف الكرة الشمالي؟ هنا حتكون شمالية شرقية. إذا حتكون شمالية شرقية. ليش هي شمالية؟ لأنها في نصف الكرة الشمالي. طب ليش هي شرقية؟ لأنها جاية من جهة الشرق. طيب كيف تكون الرياح التجارية في نصف الكرة الجنوبي؟ حتكون جنوبية. ليش جنوبية؟ لأنها جاياني من نصف أو في نصف الكرة، موجودة في نصف الكرة الجنوبي. وأيضا شرقية لأنه مصدرها جهة الشرق. هيك تقريبا أخذنا صورة مفصلة وشاملة للنوع الأول وهي الرياح التجارية. ننتقل الآن للنوع الثاني وهي الرياح الغربية وتسمى عكسية. غربية، ليش سميت هذه الرياح بهذا الاسم؟ غربية لأنه مصدرها من جهة الغرب، يعني جايانا عزيزي الطالب هذه الرياح من الاتجاه الغربي. طب لماذا سميت عكسية؟ هنا هي معاكسة مخالفة في منطقة هبوبها لمين؟ للرياح السابقة اللي هي الرياح التجارية. علل تسمية الرياح الغربية العكسية بهذا الاسم لأنها تهب بشكل معاكس عن الرياح التجارية، أي أنها
تهب من منطقة الضغط المرتفع ما وراء المدارين متوجهة أو متجهة إلى منطقة الضغط المنخفض شبه القطبي. يعني ما نزلت زيها زي التجارية على المنخفض الاستوائي، فهي عاكست المسار فسميناها عكسية. طيب هذه الرياح من وين بتيجي وكيف بتيجي؟ يلا نشوف هذا الكلام على الرسم. نستخدم طبعا سهم تاني ولون تاني عشان انا هتكلم عن رياح غربية عكسية. تجيني الرياح الغربية وحمشي على نفس النمط في اتجاه الاسهم، وانوه انه غلط اعمل السهم بخط عمودي او رأسي، لان هنا التيارات افقية او حركة الرياح حركة افقية بتتمشى مع قوة كوروليوس. هتجينا الرياح الغربية العكسية من وين؟ من منطقة الضغط المرتفع ما وراء المدارين، وهتتجه إلى المنخفض شبه القطبي، يعني منطقة العروض الوسطى، المنطقة المعتدلة أنا الآن فيها. وهعمل برضو السهم بهذا الشكل، السهم طالع للأعلى، رأسه للأعلى. ليش رأس السهم للأعلى؟ لأنه جاييني من المرتفع ما وراء المدارين اتجه إلى المنخفض شبه القطبي. هذه اسمها، ولازم أكتب اسمها الرياح اللي هي الغربية العكسية، الرياح الغربية العكسية. في نصف الكرة الجنوبي نفس الوضع، رياح عكسية معاكسة للرياح التجارية. هتجيني من مرتفع ما وراء المدارين، وهعوج ايدي شوي بالخط، نفس الخط الأفقي أو الخط الوهمي اللي أنا ساعدتك فيه وساعدتك فيه عزيزي الطالب، الرأس للأسفل، لأن هتجيني من منطقة الضغط العالي ما وراء المدارين وهتنزل نزول للمنخفض اللي هو شبه القطبي. الأسهم نحن مش طبعا مقيدين أبدا، أعمل سهمين، أعمل 4، أعمل 5 حسب اتساع الدائرة عندنا. إذا صار عندي النوع الثاني وهي الرياح الغربية العكسية، هي رياح تهب من جهة الغرب وعكسية لأنها تعاكس في اتجاهها للرياح التجارية. نيجي نشوف السؤال اللي لا يخلو امتحان أبدا منه، كيف بيكون اتجاه الغربية العكسية في نصف الكرة الشمالي؟ مش هي عكسية؟ إيش يعني عكسية؟ يعني خالف تعرف، مختلفة تماما عن كل أنواع الرياح الدائمة. طالما هي في الشمال عشان تعاكس غيرها من الرياح وبالتحديد التجارية نعتبرها ضرتها، حتكون رياح هنا عندي في الشمال حتكون جنوبية وليست شمالية، هي حتعكسهم، اتجاهها هنا جنوبية غربية. لماذا هي جنوبية غربية؟ لأنها رياح معاكسة. ليش غربية؟ لأنها جياني من الغرب. إذا كيف تكون الرياح الغربية العكسية في نصف الكرة الشمالي؟ نركز فيها بالضبط، هي الوحيدة المختلفة، هي الوحيدة جنوبية، حتكون غربية. في نصف الكرة الشمالي تكون الرياح الغربية العكسية جنوبية غربية. ليش جنوبية؟ لأنها معاكسة لمين؟ للرياح التجارية. ليش غربية؟ لأنه مصدرها من الغرب. طب كيف تكون الرياح العكسية في نصف الكرة الجنوبي؟ مين يشغل مخه يكون جاوب قبل ما أنا أكتب؟ أيوة، الرياح العكسية في نصف الكرة الجنوبي حتكون شمالية، حتكون شمالية غربية. ليش شمالية رغم انها بالجنوب؟ لانها عكسية، لانها على علاقة غير ودية مع الرياح التجارية وسميناها بالذرة، يعني خالف تعرف. اذا شمالية غربية في نصف الكرة الجنوبي، وجنوبية غربية في نصف الكرة الشمالي. ايش مميزات هذه الرياح؟ الرياح الغربية يعني غالبا ما تكون قادمة من فوق المسطحات المائية. وعزيزي الطالب أنا بعرف أن المسطح المائي مصدر غني بالرطوبة، فهي تكون مشبعة بالرطوبة محملة ببخار الماء، فغالبا ما تسقط أمطار على المنطقة التي تهب عليها. زي مين؟ زي بلادنا فلسطين، تسقط علينا الأمطار في فصل الشتاء بسبب نشاط أو هبوب الرياح الغربية العكسية المشبعة والمحملة ببخار الماء. ننتقل إلى الرياح رقم 3 من أنواع الرياح الدائمة، وهي الرياح القطبية. الرياح القطبية نتوقع الآن من وين مصدر هبوبها؟ برضو من منطقة الضغط المرتفع
القطبي، بتجيني من منطقة الضغط المرتفع القطبي. ليش اسمها قطبية؟ لأنها قادمة من مناطق الأقطاب، هي رياح باردة أكيد جافة لأنها غير مشبعة ببخار الماء، فهي أيضا لا تسبب سقوط الأمطار. أراعي اتجاه السهم، دليلي مفتاح الإجابة اللي علمتك إياه أو علمتك إياه، حمشي بهذا الشكل هي من مناطق الضغط المرتفع ونزل نزول. ليش نزلت السهم للأسفل؟ لأنه بده يتوجه للمنخفض شبه القطبي. وكمان سهم حنزله من منطقة الضغط المرتفع القطبي وحينزل نزول إلى منطقة الضغط المنخفض شبه القطبي. أنا حسميها بالرياح القطبية. طبعا هي رياح باردة، هي الرياح القطبية. الرياح في نصف الكرة الجنوبي نفس الوضع، حاجة على منطقة الضغط المرتفع القطبي وأطلع منه إيش؟ سهم، وهي طالع للأعلى. هذا باللون الأسود هي عبارة عن الرياح القطبية، حنسميها الرياح القطبية الباردة. هيك صار عندي 3 أنواع من أنواع الرياح. أهم شيء في الرسم عزيزي وعزيزتي الطالب إني أنا أمشي حسب اللي هي الإشارة، وهي إشارة الأكبر، وهي دليلي على صحة شغلي وعلى صحة إجابتي. صار عندي 3 أنواع. نيجي للرياح القطبية. الرياح القطبية اللي في السهم الأسود كيف بده يكون اتجاهها في نصف الكرة الشمالي؟ عادي، ما فيش فيها إشكالية، زيها تماما زي الرياح التجارية. يعني هي في نصف الكرة الشمالي، عشان تكون أوضح حتكون شمالية شرقية. شمالية عشان موجودة في نصف الكرة الشمالي، وشرقية لأنه مصدرها جهة الشرق. وفي نصف الكرة الجنوبي حتكون برضو جنوبية وكمان شرقية. بنلاحظ في عند اتفاق واضح في الاتجاهات ما بين الرياح القطبية والرياح التجارية، يعني التنتين زي بعض. بس ايش نقطة الاختلاف؟ مين ممكن هيك يكون يعني مركز معي؟ ايوه، الرياح القطبية باردة جافة، لكن الرياح التجارية حارة جافة. والرياح العكسية ايش حكينا عليها؟ ايوه، رطبة ماطرة، رطبة ماطرة. هيك بنكون تقريبا اتعرفنا على اللي هو توزيع الرياح الدائمة على سطح الكرة الأرضية. كيف بدي أتأكد إنه شغلي 100%؟ وقبل ما أسلم دفتر الإجابة وهذه عليها 5 علامات عزيزي الطالب بدي أنا أحصل عليهم وأنا مطمئن. ندقق لصحة الشغل. أول شيء لازم تكون الأسهم متقابلة بالرأس. شايفين؟ هاي كل سهمين مع بعض متقابلين بالرأس، وهيهن نفس الكلام، وهيهن نفس الكلام. معناته هذا دليلي وتأكدت إنه شغلي 100%، إنه كل الأسهم كل سهمين متقابلين بتقابلوا بالرأس، معناته الشغل عندي صح. لو أنا بدي أجي في قلم تاني وأعمل هيك ايش حيطلع معاي؟ حتطلع معاي الخط الوهمي اللي انا ساعدتك فيه او ساعدتك فيه، اللي هي اشاره الاكبر. معناته انا طبقت اللي هي قوه كوروليوس، وانه الرياح فعلا هي تنحرف هي الى اليمين في نصف الكره الشمالي، وهي مايله نحو اليسار في نصف الكره الجنوبي. ابدا ما حتظبط معي رسمه توزيع الرياح الدائمه الا لما نكون ان شاء الله حافظه نطاقات الضغط الجوي. كل شيء على الخريطه بيتكلم، او على نموذج الكره الارضيه بيتكلم ما بين اسئله علل، ما بين اسئله لماذا او استنتج، وما بين اسئله اختار الاجابه الصحيحه. احنا بدورنا كما انا عودتكم بدي اروح اساعدك كطالب واروح افرغ كل المعلومات هذه وين؟ بالجدول. انا جاوبت على السؤال وصنفت الرياح الدائمه على سطح الارض. طب بدي اروح والخصها عشان اضمن ال5 علامات وما يروحش مني ابدا ولا نص علامه. نيجي هنا نشتغل بالشغل التمام والتمام. يلا، اول نوع من انواع الرياح الدائمه من على الشكل مين تكلمنا؟ 1 اللي هي الرياح التجاريه. اولا الرياح التجاريه. ليه سميت تجارية؟ علل، أنا بتكلم عن أسئلة، أنا بجاوب أسئلة في الجدول. علل سبب تسمية الرياح التجارية بهذا الاسم، لأنها كانت تساعد في دفع السفن
الشراعية قديما، كانت تساعد في دفع السفن الشراعية قديما. طيب ايش مناطق هبوبها وما هي اتجاهاتها؟ وهذا كله اختار من متعدد، بيجيني اسئله. مناطق هبوبها بدنا نحكي تهب من منطقة الضغط المرتفع، هحط اتش عشان اضلني حافظه الكلام، من منطقة الضغط المرتفع ما وراء المدارين إلى منطقة الضغط المنخفض، هي ال اللي هي مين؟ الاستوائي، إلى منطقة الضغط المنخفض اللي هو الاستوائي. هذا منطقة هبوبها. كيف بيكون اتجاهها؟ نركز فيه كتير كتير مهم، بيجيني في أسئلة اختر. هنا يكون اتجاهها في نصف الكرة الشمالي، ركز، يكون اتجاهها في نصف الكرة الشمالي زي ما هي، شمالية شرقية، شمالية شرقية. أما في نصف الكرة الجنوبي إيش هتكون؟ جنوبية شرقية، يعني ما فيش فيها أي مشكلة، هتكون جنوبية شرقية. هذه بالنسبة لمين؟ للرياح التجارية. بدنا نعطي شوية من مميزاتها عزيزي الطالب. هي غالبا ما تكون حارة وجافة، هي حارة وجافة، لا تسقط أمطار لأنها جيانة من أراضي يابسة، فهي غير مشبعة ببخار الماء. ننتقل لمين؟ للنوع الثاني. النوع الثاني من الرياح وهي الرياح اللي اسمها الغربية العكسية. ليش سميت بغربية عكسية؟ لأنها تعاكس، لأنها يعني تخالف، لأنها تعاكس في هبوبها لمين؟ للرياح اللي هي التجارية. كيف بتعاكس هبوبها للرياح التجارية؟ لأنها إيش؟ تهب من منطقة الضغط المرتفع H، هيها خلي بالنا من منطقة الضغط المرتفع اللي هو ما وراء المدارين إلى أو نحو منطقة الضغط المنخفض اللي هو مين؟ شبه القطبي، شبه القطبي، وهي بذلك تعاكس طبعا مين؟ الرياح التجارية. ويكون اتجاهه، وهذا مهم جدا، يجيني أسئلة اختياري، ويكون اتجاهها في نصف الكرة الشمالي. هنا في عندي يعني خط أحمر للرياح العكسية، هي في نصف الكرة الشمالي ولكنها جنوبية غربية، نخلي بالنا من هذه المعلومة. أما في نصف الكرة الجنوبي، أما في نصف الكرة الجنوبي إيش هتكون؟ هتكون شمالية غربية، لأن هي بتعاكس في الرياح التجارية، فهي في نصف الكرة الجنوبي شمالية غربية. نعطينا شوية مواصفات هنحكي عنها، هي رطبة وماطرة، رطبة وماطرة، تسقط على بلاد الشام في فصل الشتاء وبتكون سبب الأساسي في سقوط المطر. النوع الثالث والأخير وهو الرياح، بدنا نسميها القطبية الباردة. ليش سميتها قطبية باردة؟ ليش؟ لأنها تهب من الأقطاب، لأنها تهب من الأقطاب الباردة. يلا، ما هي مناطق هبوبها؟ تهب الرياح الباردة والرياح القطبية، هي الباردة القطبية عشان نضلنا حافظينهم كأنواع الرياح الدائمة. الرياح القطبية الباردة تهب من منطقة الضغط المرتفع، هي H، من منطقة الضغط المرتفع القطبي نحو منطقة الضغط HAL المنخفض شبه القطبي.
كيف بيكون اتجاهها في النصين، في الشمالي وفي الشرقي؟ هنحكي يكون اتجاهها في نصف الكرة الشمالي عادي، ما فيش أي زي التجارية، هتكون شمالية شرقية. أما في نصف الكرة الجنوبي كيف هيكون اتجاهها في نصف الكرة الجنوبي؟ برضو عادي جدا، هتكون جنوبية عشان في نصف الكرة الجنوبي، وهتكون شرقية لأنها قادمة من جهة الشرق. هذا بالنسبة لمين؟ لأنواع الرياح الدائمة. معناته عزيزي الطالب وعزيزتي الطالبة، محور درسنا اليوم كان عبارة عن توزيع الرياح الدائمة الموجودة على سطح الأرض، وهذه الرياح هي عبارة عن التجارية، الغربية العكسية، القطبية. ركز عزيزي الطالب أثناء اللي هو المراجعة وأثناء اللي هو انك انت تحل على الدفتر بكل شيء موجود امامك على السبوره. درسنا اليوم انشرح ووصل اليك عزيزي الطالب بكل حب. اتمنى منك المراجعه والتركيز. ارجو لكم جميعا التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نلتقي ان شاء الله بحصص اخرى.